مكفر لي العالم كله عشان انت، عشان البخاري بتاعك ده، ما انت مكفر الشيعة كلهم عشان البخاري، مكفر الخوارج عشان البخاري، مكفر وهكذا. يعني مليون واحد، يعني ملايين متكفرين طبعا عشان البخاري، عشان خاطر البخاري. طبعا صعبان عليك تكفير الشيعة اللي هم بيكفروا الصحابة ويتهمونهم بالكفر والردة، يتهمون أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها بما برأها الله رب العالمين منه، يتهمون حفصة رضي الله عنها وزوجات النبي عليه الصلاة والسلام. الذي يتهم أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عندك هذا ما حكمه؟ الذي يخالف صريح القرآن الكريم ويكذب صريح القرآن الكريم، هذا عجيب عندك والله، يعني هذا عجيب. أنت تتهم الصحابة وتشتم فيهم وتنال منهم، وفي نفس الوقت تدافع عن الشيعة. ما سمعناك مرة من المرات خرجت وقلت أن الشيعة يكفرون الصحابة، وما سمعناك مرة من المرات خرجت فقلت أيها الشيعة اتقوا الله تعالى في أصحاب النبي، وما سمعناك مرة من المرات خرجت وقلت أن الشيعة يحرفون القرآن ويحرفون كتاب الله رب العالمين، وما سمعناك خرجت مرة من المرات فأنكرت على الشيعة نكاح المتعة، وأنكرت على الشيعة التوسل بقبور هؤلاء الذين يسمونهم ولاء عندهم، يعبدونهم مع الله رب العالمين عبودية صريحة واضحة، ويقولون بأن عليا هو الله وأنه يدبر الكون وأنه يخلق الخلق إلى آخر ما يقوله الشيعة وبعض طوائف. ما سمعناك انتفضت هذه الانتفاضة، لكن لما نتكلم نحن في الشيعة أنت تنطفي. ليس البخاري من كفر الشيعة، الشيعة كفرهم علماء المسلمين قاطبا، وكان بعضهم في الأول يقول علماؤهم وعوامهم، أما اليوم فصار عوامهم أخبث من علمائه. يا سبحان الله العظيم. نحن كنا نسأل ونتساءل لماذا هذا الرجل يطعن ويتكلم في أصحاب النبي ويتهمهم بالنقص، ويستدل بالآيات التي تتكلم عن طوائف معينة من الناس كالمنافقين والكافرين ويسقطها على أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. تبين أنك توالي هؤلاء الشيعة الروافض وتدافع عنهم وتتهم أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. أما بالنسبة لتكفير الخوارج فأهل السنة لم يكفروهم مطلقا، إنما قالوا من استحل السيف منهم صار كافر، وليس الخوارج فقط، كل من استحل ما حرم الله رب العالمين، والاستحلال هو اعتقاد حل ما حرمه الله تعالى، المسألة مسألة اعتقادية، فتكفير الخوارج ليس على عموم. ثم هؤلاء أيضا يكفروننا، لأنهم ما استحلوا السيف في أمة النبي إلا بالتكفير، استكفرونا فاستحلوا دماءنا وأموالنا وأعراضنا، فكان في أفعالهم سفك الدماء واستباحة الأعراض. أنت تدافع عنهم أيضا، تدافع عن هؤلاء أيضا، سبحان الله العظيم. وملايين وخلق كثير. من تقصد بالملايين والخلق كثير؟ تقصد البوذيين، تقصد اليهود والنصارى، إلى غير ذلك من الطوائف التي ليست أصلا على طريق الإسلام، ولا ليست أيضا أصلا على طريق النبي عليه الصلاة والسلام ابتداء، لم تدخل في دين الله أصلا. سبحان الله العظيم.